أنا هادي هاشم رح أنسى إني صحافة، رح أنسى إنه في كاميرا، رح أنسى إنه صوتي أعلى مع ميكرو Triple E، ونترافق على طبيعتنا بين الناس. رح ننقلكم الصورة الحقيقية لشعبنا. بتمنى تعتبروا هالحملة رد اعتبار واحترام لجدودنا، مش شفقة ولا حسنة. بدأ الجميع يحكونا على رأينا اللي عم يبين قدامكم على الشاشة إذا حبيتوا تتبرعوا بأكل أو بمصروف ل 13 ختيار. وبشكر مكتبة موروث شمالي، درعون حريصة، ومحلات جنس نعوم لرعايتهم وإيوانهم بهالحملة. بعدسة الزميل توني طارق مخرج البرنامج رح ننطلق، تابعونا. مثل ما شايفين هلا انطلقنا بالحملة على ساحة ساسين تنشوف مين معقول يقدر يتبرع لنا لمساعدة 13 ختيار يلي سبق وحكينا فيهم بالمقدمة. ممنوع يبكي يزعل الختيار، ممنوع بعد هالعمر ينهار، ممنوع يبقى بهالدنيا وحيد، متروك وحده بآخر المشوار، ممنوع يبكي ويزعل الختيار، ممنوع بعد هالعمر ينهار، ممنوع يبقى بهالدنيا وحيد، متروك وحده. مثل ما وعدناكم رح نجرب نبرم كل لبنان سوا وناخذ اكبر نسبة تبرعات من بيروت ومن الجنوب ومن الشمال. اكيد انا بتشكر كثير توني لوجودك معي هون بالكاسليك، وبتشكرك على وجودك معي خلال كل ال program. وهلا خلونا ننطلق، يلا يعطيك العافية.